الجو يحتاج لاغاني ريفيه، لان احنا وين رايحين؟ للريف. دكتور حسين. لك اليوم يعني ننام على الطابوق. إيه، اليوم نعيش جو الطبيعة، اليوم نومنا بالغابة. ايراني اليوم، ايراني. من كثر ما الطريق ضوجة، حسين قام ينظف بالسيارة. بعد تعال جوا جوا جوا، امسح. ادري وين رايح؟ شنو انت؟ شو نسوي ضلع؟ شو نسوي؟ لا، عشت ايدك والله. هاي حتى التبريد فتحه وما يدري. مو ما ادري، هو يتكبس كل شيء. طبينا هسه، وصلنا لهاي القرية الصغيرة، ما ادري شو اسمها هاي، اوس ما ادري شنو. بيوت حلوة. باقي لنا 38 دقيقة ونوصل. افرح ولا تنتظر ايام ما بقى شيء. تمر ورحلة قطار العمر. هسه منا ناخذ يسرى. مرابع خضور، رحلة قطار العمر، سفرة مرابع خضور، شتريد تسميه؟ إيه شباب، وصلنا لهذا المكان، ندخل السيارة بالأخير. اكو هناك parking، تقدر توقف السيارة وتنزل الغراض وتمشي. واخيرا وصلنا هذا المكان الجميل يم البحيرة هاي الكبيرة. هنا تجيب خيمتك وتقعد، عندك كم خيار، وين ما تريد تحط الخيمة، تنصبها وتقعد، راحة نفسية بدون بشرية، صافية، هدوء هدوء، ماكو اي بني ادم هنا. شلون مكان خبر. هنا عفنا الغراض بالسيارة، نفتر داير مداير نستكشف المكان. هذا مكان مناسب حلو. هنا وهنا شو يصير، تقعد اخوي هنا. هاي الجزيرة هنا يراد لك بلم، يلا تروح شوف الباط. لا، حلوة هنا والله، هذا خوش مكان نقعد بيه. شوف الجزر، هاي واحدة، اثنين، ثلاثة. اذا واحد عنده بلم يروح. شو تقولون؟ هنا مكان حلو. هاي هنا تقدر تحط المنقلة تشوي. حسين، تعال شوف هذا المكان زين هنا، شو تقول؟ حلو والله. ها، هذا لا، ذاك احلى هناك. تعال شوف هذا هنا. هنا نفرش، لو القاع مو عدله هنا. انا اقول ان هناك نفرش هناك شوي. تعال نشوفه والله هناك. وين؟ هنا مو؟ هنا نخليها وهنا نشوي ونسوي كل شيء. احسن. يا. يلا نتوكل على الله. هنا شباب راح نحط الخيمة. ونظل نفتر يعني احنا. هي شباب، جبنا الغراض من السيارة كلهن، جناط، الخيمة، المشواية، الفراش، كل شي جاهز. وهنا راح نحط الخيمة مقابيل البحيرة. نفتح هاي الخيمة من شركة نايت كات، نوعية كل زينة وكل سهلة بالفتحة، ولما نسدها هم سهلة. نحط هذا على صفحة، نفتحها. اذا شنو شباب، هاي اقول لكم شنو فايدتها هاي. هيجي بعد الخيمة ما تطير. هاي وحدة هنا، اذن كلهن نوزعهن داير مداير الخيمة. فرشنا الخيمة شباب، هاي من الداخل، بعدنا ما محضرين الغراض. 100 شغلة جايبين ويانا. حسين افتح لنا هسه نفتح المنقلة. المنقلة حتى نبدي تحضير الأكل، لأن هاي أهم فقرة في كل يوم. ايه، في كل يوم أستفيق لأبتسم. لأبتسم، ايه. وأراك منكسرا فيخفت عيدي. الله. ولدمعك المعري أحزم ضحكتي. ايه. وكأن جمرك يشتعل بجليدي. كم مرة، كم مرة، كم مرة هجمت عليك ملامتي. الله. وغيوم صمت مخاوفي ورعيدي. ما بين تحذيري وخيبة فكرتي. الله. ودخان تهديدي ونار وعيدي. صار جرحا ذاك من أرغمتني. الله. وجعلتني أسكنته بوريدي. إن الذي لم تنسه ها قد نسى، وطوى حنين قديمه بجديدي. وردت تكسر قرارك من ردت تحلم. الله. وعلى بعدك خفت لا تنخذل تندم. يا قلب وداعتك. ايه. يا قلب وداعتك ملتهل ما تنساه. على الصوت. ايه. لا تطرع لباله ولا مجرب الهم. ايه. حالاتك حالاتك مو سهل، كل ما تشح تنهاب. الله. ما يلبي حياة. إيه. وقت الغرق ينذم. الماي يلبي حياة. وقت الغرق ينذم وينصاد الصقر بالألف يا الله. الله. وبصم الدخين تلزم سر بدلة. الله. دمعتك غالية. دمعتك غالية. من تطيح كون تطيح الجفن المبلل على فراق الدم. الله. ويا قلبي هذا حد بطيبته. اي والله. وتبذر احساسك على الما يهتم. اللي على يدك ما يظل، شو الفايده من يعود؟ اي والله شو الفايده؟ ويتبعثر وراك وتلتفت. ايه. يلتم. من حنيتك ايش قد حذرتني الناس. الله. من حنيتك ايش قد حذرتني الناس. ايه. من حنيتك ايش قد حذرتني الناس، بس اخجل اقلهم قلبي ما يلتم. الله. عيد عيد هذا المقطع عيده. من حنيتك. ايه من حنيتك ايش قد حذرتني الناس. ايش قد حذرتني الناس، بس اخجل اقلهم قلبي ما يفهم. الله. ايه سلامتك. صح لسانك والله، صح لسانك. صح بدنك. على هاي الاجواء صدق الراد لها شعر. يا حبيبي. هسه نسوي شاي، تشعل لك نار وتقعد وللصبح شعر. هاي 2020 صار حريق هنا بهاي الغابة. شوف الآثار لي هسه بعدهن، تو حاطي لك هناك تقراها. الأشجار تتألم. ايه بس البني آدم يتألم أكثر. الله. شوف هاي الثانية. هاي الشجرة قبل وتعرف أكثر الواقع؟ شنو هو؟ نجرب هاي الشجرة قبل؟ لا. هاي. حاول شوف لنا بعد مكان زين حتى نصيد بيه. هنا هم ترهم. هنا أنا ايه هم ترهم حلو، بس نريد أحلى بعد. احنا نفتر نكتشف المنطقة. اهم شيء اكل سمك. ها؟ اهم شيء اكل سمك. اي لا، سمك موجود، هو التصفي نيتك والله يرتبها. هذا. اهم شي نيتك صافية. قاعد اصفي. شلون؟ يصفي نيته. الشبقة مال المغامرات شو وين نزعتها؟ ليش؟ ما افضل. هواي، هذا خوش مكان تصيد بيه، هنا توقف وتذب السنارة. حسين، هذا خوش مكان. لا، هذا مكان مرتب. يعني هنا إيه. شو تقول؟ نستكشف، ما فيها شيء. بس عادي اذا مو غميج المي، مو؟ لا، لازم نذبها بعيد. اي، بعيد تذبها، بس هو يقولون السمك يلبد وين الاماكن الحاره، يلبد هنا. صدق كذي؟ والله ما ندري. هاي انت وين سائل ChatGPT؟ ها؟ سائل ChatGPT؟ لا، الناس يقول، ما ندري اذا صحيح كذب. هسه انت وين رايح بعد؟ اي، شفت ناس هناك، بس احنا نريد نبتعد من الناس لوحدنا، لا واحد يقول شكو جاي يسوون وين ما وين، تمشي بطريقك لوحدك احسن شيء. شوف هاي الشجرة كلها واقعة، شوف من جوا شلون، سبحان الله. هاي تعرف شنو يعني؟ ليش حاطين لك ازرق هنا؟ دلوك طريق. اي، خاف تضيع بالغابة، تمشي وين ما تشوف ازرق تمشي عليه لحد ما توصل خارج الغابة. هاي الشجرة. الشجر كل الواقعات ما شايلينهم. اي، يعرفونها، خاف الناس تريد حطب، هاي يجون يقصون. هاي شنو وين لاقيها؟ اي، تا شلون؟ بس انا ما موجود الصراحة. اخوك عنده خبرة بالغابات. انت تدل وين تمشي لو هيك عليك يا الله. لا، انا قاعد امشي هو على الطريق. هو عليك يا الله، وين ما نوصل نوصل. اهم شيء الخيمة مالتنا عفناها لي ورا ما ندري وين. نمشي على هذا الازرق والله كريم. هذا مكان ثاني. لا شوف، احنا اذا تيه، لا اذا نتيه حسين، تعال من هسه نخطط. اذا واحد يتيه لاخ نرجع لمدينتنا ونبدي من هناك نرجع لنفس المكان ندل. والله شو تقول؟ هاي هنا ما تشوي. اماكن ما تشوي. حتى ناس انه شنو واش قلت؟ اكو هواي اماكن ما تشوي. ايه. هاي بهذا المكان. ايه، حتى كل من ياخذ راحته ويجي ويشوي، ما يصير هوسه. هذا الضلوع وهاي الستيك نخليها على المنقلة، صارت جاهزة بالأجواء الحلوة. متنا جوع. ملحن ملحن أبو علي ملحن. عزيزي. عاشت ايدك. بالخدمة. سيرته الذاتية كان لباخ. ايه، هالبخ لحم. ما يحتاج، هو هيك كذب. عاشت ايدك. لو ايدك ضلعي. هو ما يراد له هواي، جاهز هو. هو ما يراد له شيء، بس شنو؟ يا سلام، قلوب ما جايب هاي؟ واحد يلزم هاي قلوب؟ انا لو جايبها تشوفني اقلب بيدي؟ هو عيش على الطبيعة، قبل شلون كانوا؟ مو تجيب. إيه، هذا يكفينا، واذا نجوع نصيد سمك وراسا نجيبه هنا. ويانا حسوني صياد قديم من السبعينات كان يصيد سمك. هاي السنارة مال السمك، كل شي جاهز. جبناها، والعدة مال السمك موجودة بهاي الجنطة كلها. اي والله وعاشت ايدك. وايدك يا ضلعي. احنا نتعلم، هاي تجربه. طبعا هاي اول مرة. مو بالله؟ هو البني ادم شلون يتعلم؟ اول مرة. يجرب. ثاني ايه مرة. لازم تجارب. هاي شلون تفتحها؟ شوف، اول مرة راح نفتحها، راح نجرب. الله. شوفوا شوفوا شلونها تخبل. هذا هو التين والزيتون، هذا الزيتون. هذا الزيتون. قلت لي هاي كبرها؟ لو جايبينه في شيء نفرش حتى ما نوسخ. لا ما نوسخ. والله وحط هنا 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 كذا. يلا، نقول بسم الله. بسم الله. بعده ما مستوي لا ترى. نص التو. والله عادي ناكل مو. بسم الله. وياك حلو، ما نوكل بالخبز، نوكل وحده. طبعا عفوا الخبز. انا نريد خبزه. شلون نخليه بعد احمر كله. خليك يا بعد. لا بعد. بعد ما تقدر. لا اقدر. عادي. هاي اللي بيدك اخرت اكثر شيء. والله. عندي طبلة لو حاطينها هنا. نسيتها. هاي ما تعيش. شكلها مو لحمه. كرار يكلنا. شباب رجعنا الاكل على عنا. بعده احمر ما ساير. انت شيء انت يوم عمك تسوي. انا شعلت نار. اي. من شفت النار كملت مضبوطة. نريد ناكل ما نقدر، اجر بيه ما تتشى. واحمر بعده مو صدق صدق هو هذا الباحنا. لا صوت النار. صوت النار هذا النار. يا عمي ناكل خبز وزلاطه احسن لنا. ترى قتلتنا جوع. لا ما بريد يصيد سمك. يا انا بالسمك قوي. والله. جربناك باللحم، جربناك. باللحم اول مرة سويت لحم. ليش ما خليتني انا اسوي؟ شنو تجربه؟ صح. تجربه، هذه تجربه شباب. 100%. شلون نتعلم؟ اول مرة. هذا بس. خوش خبز. هذا صاج. غمس غمس بعد اخوي، غمس. ضمه ضمه. شبعنا. لو كان زي التون. والله بعده. جيب لك في شيء. هاي سطل. سوي. عندي هذا حديد. وين حطيته؟ ما ندري وين. حلو وسكينة عندي. انا لان ما لابس هاي. لا والله غير تلبسها. انا لان ما لابس هاي. تحكي صدق؟ لهذا السبب لعد. هو لهذا السبب ما استوى. اتمنى من كل قلبه صاير اللحم، لان برور اذا ما صاير هاي ما سوينا طبله. هاي حرقه. لا لا هو لازم هيك يلا يسوي شغله. بسم الله. شرفكم. هسه اعطينا. حارقه لو مو حارقه؟ هو شوي. كتبوا بالتعليقات حارقه لو لا. هو يجي هيك اماكن. ايه غلطه. تجربه. بعد ما نسوي شكل كتليت. ها؟ بعد ما نشوف كتليت. ليش؟ مو ما شاء الله هذا. والله bro مو ما شاء الله. هو قاصه غلط. ايه هسه احسن شوي. الساعة وين؟ احنا نص ساعة ايش قلنا؟ شلون واحد يتعلم؟ هو يقطع ويتعلم. هم زين جايبين خبز حتى نشبع. نشبع. لا عاشت ايدك والله، بس بعد لا تعيدها. طيب. هذا حتى مو زين تاكله. المعدة الصفية الله خلقنا خلق النار. والله؟ انا قلت زين جبنا خبز. طماطم. نغمسه بالماي وناكل ونشبع. اقول لك احنا جاي ناكل لو نستمتع. جايين نفتر. اي بس انت خليتنا نسوي هاي الحركة هسه. قلت لك تجيب لنا اكل جاهز وناكله. تجربه ضلعي. اكل لحم بالعافية. الصورة شنو؟ نروح نحاول نصيد سمكة نشويها. الله والله ايش بيك؟ نصيد 5 سمكات. هواية خمسة. ترى رجاء مو صندوقين. مو صندوقين. انا اذا مو تريلا كاملة مال سمك ما اروح منها. صياد قديم. مهربتي مال سمك. هذا ستر علينا والله. طيب. ترى كلوسكي. البحار. ادعونا بكت اليوم سمك لان متنا جوع ما كنا هذا اللحم. حسين طلع ما يعرف شوي واحنا حسباننا يعرف. اي هنا خوش مكان ما الصيد. بسم الله. الجو ما بي غلطة. كل ساعة واحدة تشلب بيها وتروح، مشكلة هاي. شباب يمكن صدت. اوه قوية. ابويا قوية، تعال ساعدني. قوية. لو كلبة لا عطا راحت والله. سم قوية كلش، حرامات قوية كلش كانت. لا كلش قوية. لا راحت. كل ساعة سمكة تشلب بيها بس تروح. لا. شو الشباب، يمكن صدت قوية قوية. خليها تعبها. تعبتني والله، الا تعبت اليوم مثل ما تعبتيني. بس طلعي وشوفي. حسين قوية. معقولة كلبة بالحجار؟ والله ما ادري، بس ما جات تتحرك، كل بالحجار مكلبة. طلعت مو سمكة. شدها هنا؟ هو قاعد شدها. حرامات، قصينا الخيط وراحت كلها. ادري اليوم اشترينا. اما احنا والسمك مو صحبان. هاي اول شمرة عود. قطع؟ ما ادري شنو انقطع. اسحب اسحب اسحب. اسحب اسحب، جيب هذيك العلاقة البرتقالي. زين هاي رجعت لنا. وخر وخر وخر، انا هم جاي اسويها. خربطت الامور كلها حسوني. لك هذيك السمكة ما ادري وين راحت مالتنا الدور. لا جوز بيها هسه. لا انقطعت. هاي شنو هاي؟ قطعت؟ ايه حرامات. راحت السمكة والسنارة. ظلت بس صورهم. يلا مشي. يعني مو سمكة هاي. الشباب راح تذبها مطرة، شوفوا الغيوم سودا، يمكن راح تمطر ساعة تقريبا هيك. ندخل جوا بالخيمة لحد ما تسكت المطر. يا شباب ذبتها مطرة على حظنا. هاي السويد ما تعرف شو وقت تمطر. خلني نسيب هذا. لا عفوا، وأنا لافه بحبل هذا. ايه لا والله والله جاي تخلينا مطر. لا ننقع فتحة من هناك من الصفحة الثانية لازم. بدك تحكي كراك. تعرف شلون تفتحه؟ هسه دحين اطلع لك. هي هاي الورطة اللي ما تراد. مطار قوي، يسمعون صوت. نفرش ونرتاح شوية بس يسكت المطر نشوف شو نسوي. شباب قامت تمطر مطرة مو طبيعية. أحسن شي نجهز الغراض، نحط فراشنا ونرتاح شوية لحد ما المطر يوقف. ما احكي لكم عن السمك اللي صدناه. حسين احكي لهم. صعدوا من عندنا 4 سمكات. والله ما حنصير. يا سمكة صغيرة نحطها بالسنارة تطير. طارت ما اعرف شنو اليوم، مو يومنا. حط ايش قد يعجبك. زين خاشوقة. اكبر خاشوقة. هي على العين ما يحتاج لا خاشوقة ولا هاي. سهل مال القهوة. مو هو هذا. الله. على هذا الجو صدق مال قهوة. هاي القهوة ارابيكا ضلعي. هاك خذ. ما يحتاج منه. بالنسبة لي ما أخذ. هيك اسوي. تقطف تشرب. كرار قهوة تخبل. والله تخليك قاعد 3 سنين اللي قدام. الله هاي مضبوطة. اي والله. طلعت الشماسة. اي شباب راح نطير الدرون ونشوف الاجواء من فوق. شلون منظر من فوق تخبر. شوف كبرات البحيرة، بيها هواي جزر. قررنا نغير المكان مال الصيد، نجي هنا شوية أحسن، بلكي نصيد هاي المرة. شو تقول يا حسين؟ إن شاء الله أنا عندي ثقة. لا أنا أقول اليوم إن شاء الله إن شاء الله نصيد 100%. أسوي حفلة ذا صدنا. أي والله أذبح خروف. لا إن شاء الله صايدين. هاي جبنا العدة كلها ومشينا. يبعد من خيمتنا ربع ساعة مشي، بس حلو والله. جو الطبيعة، غروب الشمس، شوف المي صافي ولا غلطة بيه. نروح هناك والله كريم. وصلنا هنا شباب، وهي غروب الشمس. والله جو حلو هنا، خوش مكان. يلا راح نحضر العدة ونرجع لكم. بسم الله. واحد يظل ساكت. ماشي. سمكة سمكة لو مو سمكة؟ شباب يعني قاعد يهتر ايشك السمكة ما تريد تجي. المفروض احنا ما نعرف نشد سنارة، يراد لنا نتابع. اقول لك معقولة ما تابعت انت يوتيوب؟ عوفها هنا. هاي انت بس هاي متابعة بيوتيوب. بس هاي تعوفها لحد ما بس تتحرك سوي تك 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 يعني سمكة. طير الدرون. Take off. Home point updated. شوف المكان ايش قد حلو من فوق. طيرها بعد كلش فوق. كم جزيرة بيها. بشر حسين صديت. وخر الدرون مالته. الشباب صار لنا هنا يمكن ساعتين نحاول نصيد وماكو، كل ساعة وينقطعنا. شو نسوي؟ نرجع للخيمة اشرف لنا. نستمد قوة. إي والله. نستمد طاقة من الخيمة. بس انا استحي من الناس اللي شافونا نمشي والسنارات مالتنا وراجعين مقطوعات. لا بس هسه شو يقولون بالله؟ لا يقولون بجنطتهم اكو هواي سمك. اي صدق، اهم شيء لابسين الجنطه، هسه احتمالهم صايدين ما يدرون فارغه ناسين شيء. لا شوف هذا ال static. ظلمت. نرجع للخيمه، بردت، لبسنا جفوف. درجة الحرارة تقريبا 9 8. نرجع راسنا بارد، ندفر راحتنا، نشرب لنا شاي قهوة. لا صدق الشاي نساه حسين، عود وصيته قلت له اهم شي الشاي لا تنساه، طلع ناسي. شلون تنساه؟ انا لو جاي من البيت احسن. وقلت له جيب اذا عندك بالبيت جيب، قال لي لا اخوي شو نسوي بالبيت نشتري واحد جديد. قلت يلا ما دام هيك، قال يلا. شوف ناسيها طلع. هاي بردت والله، ظلمت الدنيا. قلنا نشعل نار هنا وندفى لان صارت شوية باردة مقابيل الخيمة، ذيك الخيمة. لا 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 لا. هسه راح نشوي الستيك. جهزنا المنقلب والفحم وهاي النار هنا، وحسين الغزال. الله قصات. ما عندنا مواعين. يلا حطه. بسم الله. سمو سمو سمو. هذا شنو؟ ستيك مو؟ يطول يلا يستوي. لا راسا ستيك. ودقيق كل صفحة حط دقيقتين 3. بالشطر بالشطر بالسكينة. ليش راح تقلبه؟ مو قلبه. هسه هو الدهن راح ينزل. يطلع. ما زينه، شوف الظلمة، كش ما تشوف، ظلمة تقتل. هذا شلون يصير الزلمة؟ خلاص شحن، نجيب الثاني بعد مرة. ايش وينه؟ ارتاحينا. هسه شنو؟ نقعد وناكل. والله بردت، كلش بردت شباب. هاي فوضى قاعد. هذا البصل. ما لهن حسوني البصل شلون كانوا يكسرونه هيك بيدهم. إي بس مو عليه، شنو انكسر؟ هذا الاصلي. زين، تعيد التجربة هاي لو لا؟ شنو التجربة؟ هي مال اليوم. ليش لا؟ مو غلط واحد يطلع من الروتين والبيئة اللي هو عايشها، يغير حتى لو يتبهدل. ما ليش حتى؟ يعني شفتك يوميا نفس الروتين، شغل بيت شغل بيت. قلت لازم اطلعه. لازم تطلع، جاهل جاهل لازم تطلع. يعني انتم جاهل هذول تعرفوهم هيجي. قلت لك تعال وياي قبرص، ما قبل. ما اقدر روح. نفخ زين حتى ننام مرتاحين. حسوني نام. شباب باردة ثلج. هاي البطانية. ما ادري اذا تبين عندكم بس ثلج والله باردة شباب، ما ادري راح نجرها نوم من الصبح، واسبوع احنا مريضين راح نتمرض. والله بس تجربة حلوة، ما خسران شي. هذا اللحاف مالي. يلا تصبحون على خير ونشوفكم باكر. شوف الهواء زين ولا؟ يا جماعة قررنا نلم غراضنا ونرجع للبيت، لأن صارت عاصفة والثلج ما تقدر تنام. أصوات هواء غريبة. شو تقول حسين؟ شو؟ شو تقول؟ تقول؟ الهواء الهواء. الهواء. يعني أنا مستعد أبقى بس حسين ما يريد. انا على مودك قلت له عاد حتى هو طبيعي. والله انه تريد تنام تسمع اصوات ماكو، ما تقدر، جفوف كلاب، بس هذا ما يدفي. ردنا واحد احسن. صدق؟ واحد احسن. يمكن ما تحسن. ما ادري، نلم غراضنا ونروح. نلم غراضنا ونروح. تروح ولا لا؟ عاد. قال ما راح انام، راح اسهر وياك ونسولف ونحكي غير أنا قصص. من البارحة كرار. إيه، ادري ما سهرتني. انا جابره، قلت لك تعال لا تنام، قلت لك نام واشبع نوم وتعال. يلا اسهر وياك. اي نسهر، نشعل نار، شاي بس. نهار. بس الشاي ما جاي، بس لو جايب شاي كان دفن. يلا يعني خرب السفرة كلها، ما جاب شاي. لو جايب الشاي انا شاي دفينا، والله دفينا. هسه مستعد اروح اشتري، بس يا ماكو محل فتح هسه، واحنا وين؟ راد لنا ساعتين يلا نوصل للبيت، يعني هسه الساعة ب12:30. 12 كرار حتى تزودها. ب12، إيه، لحد ما نوصل للبيت نقول 3، لحد ما نلم الغراض. راح اضحك عليك ضحك. نوب ايش قد غراض شيلمهن، هي بس الخيمة راد لها ما ادري ايش قد. يلا كل شيء بالاكياس. يا جماعة راح نروح، واسفين لان ما كملنا الليلة هناك، بس شو نسوي؟ السلامة اهم شيء، السلامة. انت ما تريد واحد يدلك لك؟ شباب، لهنا وتنتهي رحلتنا والغاب. هذه القلوب طفى، متنا برد. عسوني. انت المت البرد. انت شنو؟ هذا نام راسا نام، انا ما اقدر عمي، باردة ثلج، لا جوارب جايبين شتوية، نام لابس صيفيات بس هذا البطرون ثلج. نرجع للبيت ننام احسن لكم. انتظرونا فيديو جديد، مغامرة جديدة، ولا تنسون المشاركة بالقناة وفعلوا الجرس و like و comment. في امان الله.